أسعد الله أوقاتكم مرة أخرى مع مسجد آخر في مكان من العالم، في عالم من المساجد. المسجد في كامبريدج في بريطانيا، وهو مسجد أنا متأكد أن كثير منكم قد سمع عن هذا المسجد الملفت المثير الذي يراه البعض يعني مسجد خارج الصندوق والتفكير المعماري المرتبط والذي ارتبط بعمارة المساجد خلال العقود الأخيرة وحتى القرون السابقة. المصمم هو ماركس بارفيلد أند كيث كريتشلو. من لا يعرف كيث كريتشلو ربما المصمم المعماري الأول قد يكون أحد الشركات الإنجليزية المشهورة بالعمارة، وكما هو معروف أن هذا المصمم يعني مشهور بتصاميمه المعقدة المرتبطة بتفسير البيئة والتعامل مع التكوينات المعمارية المعقدة. كيث كريتشلو هو من أشهر الباحثين والدارسين الهندسة الإسلامية أو الجيومتري الإسلامي، الزخارف الإسلامية، وهو يعني أحد الذين عملوا في برنس تشارلز انستيتيوت في لندن، وعمل مع جائزة الآغا خان، ويعني مشهور جدا بين المهتمين يعني الفن والعمارة الإسلامية على مستوى العالم. وهو أحد الباحثين، له كتاب مشهور جدا عن إسلامك جيومتري، وتوفى العام الماضي يعني عن عمر تقريبا 80 عام. المهم في هذا الموضوع أن فكرة التكوين الزخرفي الذي يتكون منه المسجد هو عبارة عن مجموعة من الأعمدة على شكل أشجار خشبية تشكل تكوينات زخرفية مدهشة، وهذا جزء من يعني القيمة الفنية الكبيرة للمسجد. أنا متيقن أن كريتشلو كان له يعني اليد الطولة في تطوير هذا التكوين، كونه أحد أشهر المتخصصين في الجيومتري. لكن ما يميز هذا المسجد أبعد بكثير من فقط وضع يعني هذه الأشجار الخشبية التي تشكل الفضاء الداخلي لقاعة الصلاة. المسجد من الخارج يبدو مكسوا بالطوب ومزخرفا بالأسلوب التيموري المعماري، وهو يعني الموجود في أوزبكستان في سمرقند على وجه الخصوص، وكذلك موجود في إيران وبعض مناطق العالم، لكنه نمط زخرفي جميل، وإن كان النمط التيموري يعني يغلب عليه اللون التركوازي المخضر أو المزرق يعني، لكنه في نهاية الأمر يعني نفس النمط ونفس التكوين. المدخل حقيقة حاول المصمم أن يجمع كل الأفكار التقليدية كما هي يعني الحديقة الإسلامية، بالإضافة إلى المحور الحركي الذي يقود إلى قاعة الصلاة، النساء في الخلف، نفس قاعة الصلاة تستخدم للرجال والنساء. هناك مسجد رئيسي من جهة يعني يقود إلى قاعة الصلاة، لكن لا يوجد أي مدخل مقابل للمحراب، واستخدم الجزء الخلفي خلف قاعة الصلاة كحاضنة للأطفال والنساء وكسكن بسيط لطلاب العلم الذين قد يأتون ويسكنون هذا المكان. بينما المدخل الممتد الطويل من جهة أخرى يحتوي على الحديقة الإسلامية، يحتوي على فناء صحن المسجد، بالإضافة إلى المكتبة ومطعم والمدخل الذي يقود إلى قاعة الصلاة. في هذا التصميم حقيقة يمكن أن نركز على نقطة أساسية. أولا، هذا المسجد هو أول مسجد في أوروبا يعني صديق للبيئة، تقريبا يعني يصل إلى الصفر الانبعاث الكربوني. كذلك هو يعني
يستخدم الليد لايت القليل الصرف للطاقة. جميع المواد المستخدمة يعني الأخشاب المواد الطبيعية تحاول أن تعزز من استخدام يعني أو تعزيز علاقة المسجد بالبيئة الطبيعية. يوجد هناك إضاءة طبيعية في السقف تسمح بدخول الإضاءة المرشحة، لكنه كل هذه التفاصيل من الناحية الفكرية الجدلية وفي مجال العمارة لم يحاول المصمم أن يبتعد عن الصورة الذهنية التقليدية لعمارة المساجد. المسجد في تكوينه، في مداخله، في حركته، في كتله الخارجية قريب جدا من المساجد التاريخية. يوجد قبة مركزية للمسجد، الجدران كما ذكرت تذكرنا بالعمارة التيمورية، لكنه في نفس الوقت يقدم أفكار خارج الصندوق في تفاصيله. وهذا التوازن حقيقة بين الصورة التاريخية التي ترضي كثير من المهتمين بعمارة المساجد، ويعني ترضي قناعاتهم بأن المسجد يجب أن يحتوي على قبة ومئذنة وصورته التاريخية يجب أن لا تتغير، وبين التفاصيل التقنية المتقدمة جدا التي حاول أن يقدمها المعماري، وسنده في ذلك كريشلو من خلال إعادة تفسير التكوين الزخرفي الجيومتري في الحضارة الإسلامية وتقديمها بصورة مختلفة، صورة مختلفة ليس على مستوى الشكل، هي على مستوى النظام الإنشائي، لأنه في هذه الحالة لم يعني يركز المعماري على توظيف الجيومتري أو الهندسة الزخرفية الإسلامية كمكون بصري فقط، لكنه حاول أن يجمع بين التكوين البصري وبين النظام الإنشائي، فاستخدم الأعمدة كنظام شجري يصنع التكوين الزخرفي للأسقف والفضاء الداخلي للمسجد. وأعتقد أن هذا يعني واجه العديد من التحديات، لم يكن العمل سهل أبدا، لأنه هناك كثير من المتغيرات، يعني تجهيز الأخشاب بنفس الانحناءات وبنفس المشهد أو الصورة البصرية التي يجب أن تكون متماثلة حتى تصنع الهندسة الزخرفية الإسلامية الدقيقة التفاصيل. أعتقد لم يكن الأمر بهذه السهولة، وبالتالي التحدي الحقيقة الذي يقدمه هذا المسجد كيف يمكن إعادة تفسير التكوين الزخرفي الجيومتري بأسلوب خلاق. أنا لا أعلم ماذا يمكن أن يعني يحدث في المستقبل، لكن أعتقد أنه هذا المسجد يفتح بابا مهما جدا بالنسبة للمصممين ويجعلهم يفكرون بطريقة مختلفة خارج الصندوق، كون أن الصورة التي أمامهم والتي في كثير من الأحيان تهيمن على طريقتهم في التفكير يجب أن يخرجوا من هيمنتها ومن تأثيرها، وأن يبحثوا عن حلول توظف هذه الصورة ولكن بأسلوب مختلف، بطريقة مختلفة، بروح مختلفة، ولتصنع أفكار جديدة. في اعتقادي لن يكون هذا التفسير هو نهاية المطاف، أعتقد هو بداية لأفكار متعددة مستقبلية يجب أن يخوض يعني تجربتها المسجد، ويعني يفترض أن المعماري يعني يكون جاهز لهذا التحدي. المسجد بحاجة للجرأة، والجرأة في مواجهة التقليديين، ويعني الوقوف أمام الفكر التقليدي التكراري، والجرأة في وضع حلول. المسجد يعاني من إشكالات، لم يحظى ب يعني اهتمام كبير على مستوى العمارة والمعماريين على مستوى العالم، ويتطلب جهد مضاعف في الوقت الراهن، وبالتالي هذه الجرأة يفترض أن تنعكس على صورة عمارة المساجد في المستقبل القريب،
وعلى مدى إن شاء الله تعالى هذا القرن الذي يعدنا بالكثير من الأفكار المتميزة لعمارة المساجد. نلتقي مرة أخرى إن شاء الله تعالى مع مسجد آخر في مكان آخر من العالم بإذن الله تعالى.